تاريخ الفن المحلي لوادي ريغ وبالأخص توغورتا الكبرى يناشد المسؤولين على لسان بعض الفنانين الذين لا يزالون يحافظون على فن أصبحت أطلاله منسية. التقرير لعلي زين العابدين. تاريخ يمتد لسنوات مع الأغنية المحلية أضحى اليوم حبيس الأعراس والمناسبات المحلية في ظل تهميش كبير يعاني منه فنان منطقة وادي ريغ وبالأخص توغورتا الكبرى. والله الفنان عنده مشكلة أنه مهمش ياسر وما عندوش دور حتى في المشاركة الثقافية، أو بمعنى تقدر تقول السلطات مغمطة عينيهم عليه، ولا عاد محصور في غير في الأعراس نقولوا نتاع منطقة وادي ريغ. نعانيو من نقولوا تهميش ولا كذا، وعدم مشاركة في مهرجانات محلية ولا شعبية ولا وطنية. أيضا المنطقة تفتقر للنشاطات هذه. ورغم المبادرات المحتشمة من بعض الفنانين والعازفين لإنشاء استوديوهات للتسجيل من أجل الحفاظ على هذا التراث، إلا أن غياب الدعم يبقى المشكلة الأكبر. استوديو النغم الأصيل هذا درناه بإمكانيات بسيطة لكشف الستار على مواهب فنية محرومة وما عندهاش إمكانيات باش تسجل في الشمال، والهدف تاعنا الحفاظ على الفن المحلي تاع وادي ريغ. فهل ستجد نداءات هؤلاء الفنانين استجابة للحفاظ على تراث المنطقة وإيصاله للوطنية ولم لا العالمية؟